السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ جوجي النجار. والنهاردة هنعمل يا حبايبي تفريز البطاطس تنفعنا لسحور رمضان. بصوا جميلة ومقرمشة في منتهى الجمال، أحلى من فرم فريتز. طبعا جميلة جدا. إن شاء الله أنا عجبتكم الوصفة، لايك وشير وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد في مطبخ جوجي النجار. يلا بينا نشوف عملناها ازاي. هنا أنا اول حاجه انا جبت بطاطس. طبعا تجيبي اي كميه انت عايزاها. انا كده بالنسبه لي كان 3 كيلو. مش لازم تجيبي الكميه كلها مره واحده، هاتي على قدك مثلا ايه اللي تقدري تعمليه حسب وقتك. طبعا بتنقي البطاطسايه اللي هي بطاطس التحمير، اللي هي تبقى معاكي حلوه ما تبقاش طريه. تبداي بقى بتقشريها سواء بالمقشره سواء بالسكينه، براحتك خالص. بتقشريها طبعا كلها الكميه اللي انت جايباها. عايزه اقولك بتوفر كتير، وطبعا الاسعار بقت غاليه اوي الفارم فريتز والحاجات دي. واحنا مفيش بيت ما بيستغناش عن البطاطس، يعني كلنا بنحبها جدا لينا ولولادنا، وبناكلها باي طريقه سواء محمره مسلوقه، يعني ما عندناش مشكله في اي حاجه. وفي نفس الوقت اقتصاديه وحلوه في البيت. طبعا كده بدات اقشرها كلها وغسلتها كويس جدا. وهبدا بقى اقطعها. حاولي تقطعيها الصوابع مش رفيعه، تكون الصوابع سميكه شويه زي ما هوريها لك كده. على اساس انها مش عايزينها رفيعه عشان ما تنشفش مننا او تتكسر. في اللي هوريها لك برضه هتشوفيها معانا السمك بتاعها. وحاولي على قد ما تقدري يبقوا متساويه شويه، يعني يعني على قد ما تقدري براحتك خالص. يعني بصوا الصوابع حلوه محمله، ما تبقاش الصوابع رفيعه خالص. تبدأ بقى اقطع كده واحدة واحدة. تقطعي بقى الكمية اللي عندك كلها بنفس الطريقة دي. بعد ما هنقطعها طبعا بنحطها في قالب او حاجة. اللي هنعمله بقى انا غسلتها طبعا كويس جدا تاني، ورحت احطها في المصفى الصفا. هنقلها بقى في القالب بتاعنا كده. بعد ما نقلتها هجيب بقى عليها اللي هحطه مية سخنة. هحطها حوالي 5 دقايق، مش اكتر، يعني 5 دقايق كده في مية سخنة. وتسيبيها كده شوية، مش كتير، 5 دقايق بالظبط. وهنبدأ بقى نفضيها ونحطها في المصفى الصفا. هنجيب بقى طاسة على النار فيها الزيت، وهبدأ بقى هنزل البطاطس حبة حبة. طبعا عايزه اقولك لما تيجي احنا مش هنحطها، مش هنقليها قلي كامل، هي يا دوبك 3 دقايق. هتلاقيها عملت قشرة بسيطة جدا. هوريها لك ازاي، يعني يا دوبك تلون بسيط قوي وتعمل القشرة دي. هتروحي نشلها على طول مطلعاها وحطها على مناديل ورق. بصي يا حبايبي نفس الوضع كده اهي، مش متحمرة، يا دوبك عملت قشرة بسيطة. تفضلي بقى تقلي الكمية اللي عندك كده حبة حبة، وتحطيها على ورق المناديل عشان ما يبقاش فيها الزيت كتير. برضو هبدأ اقلي تاني شوية شوية كده. برضو هتعملي الكمية اللي انت عايزاها. وبرضو بطلعها على مناديل المطبخ. طبعا كده برضو هي بعمل نفس الطريقة. انا بوريها لكم اكتر من مرة عشان تشوفوا لون البطاطس ان هي مش غامقة، يا دوبك تعمل قشرة خفيفة قوي. هطلعها كده على ورق المناديل. وهبدأ بقى هعملها طبعا هي كده بالمناديل عشان تشرب لي الزيت شويه. هتجيبي بقى قالب، هتجيبي اي حاجه بحاجه تحطيها في الفريزر. انا جبت الدرج بتاع الديب فريزر رفيع كده، يعني ما بياخدش مساحه، وحطيت عليه، فتحت كيس بلاستيك كده نضيف عليها. هبدأ بقى اخد البطاطس دي بعد ما هدت شويه وبردت شويه ارصها وحيد جنب بعضها. طبعا بترصيها كده. بعد ما هعمل الطبقه دي احط برضو كيسه فوقيه تاني حسب المساحه اللي عندك عشان تدخليها الفريزر. طبعا بص انا برصها كده وحيد جنب بعضها. وبعد ما اكمل الدور ده هروح جايبه برضو كيس بلاستيك فوقيها، وارص تاني كمان طبقه تاني عشان ما ياخدش مني مكان في الفريزر. كده هدخلها بقى طبعا الفريزر عايزاه يجمد خالص، ياخد بقى كذا ساعه مش مشكله، المهم يجمد قوي قوي. كده زي ما قلت لكم اهي الطبقه التانية عشان هرص على بطاطس تاني. كده بعد ما جمدت خالص هدلتها بتاع كذا ساعه ان شاء الله، حتى من بالليل لتاني يوم مفيش مشكله. بص طلعتها ناشفه خالص متلجه. انا عايزاها نوصل لكده عشان ابدا بقى لو هنفرزها واشيلها تبقى مساعده معايا ان انا اشيلها كويس. بص ولا تتكسر ولا اي حاجه، جميله جدا ناشفه قوي متلجه قوي. بس طبعا انت عايزه تحفظيها انا هجيب اكياس بقى بتاعه التلاجة. وهبدا بقى احطها. هتعملي على حسب الوجبات اللي انت محتاجاها، بحيث تطلعي الكيس تقليه على طول، ما تطلعيش كميه تفك وبعدين تجمديها، لا. فبتحطي الكيس كده، كل كيس الوجبه اللي انت عايزاها اهو. بحط كده. بعد كده بقى انا هوريكم بقى اللي جامد دي لما نقليها تاني
تشوفوها بقت عامله ازاي. يعني انا بعد ما فرستها خليت شويه بره ان انا عايزه اقليها قدامكم تشوفوها. بصوا متلجه قوي قوي. بتسخني الزيت طبعا بتحطيها، تخلي بالك عشان ما تطرطش عليكي. طبعا هنا الزيت كان سخن يعني شويه. مش خليه يسخن قوي عشان ما يطرطش جامد. بس كده هتلاقيها. بص ما تقلبهاش بقى كتير، اول ما هتبداي تلاقيها شدت كده ومسكت نفسها تروحي مقلباها. عايزه اقول لكم والله يا جماعه خطيره جدا، ويعني وطعمها تحفه وناشفه زي البطاطس الجاهزه ويمكن احلى كمان. بس هتطلعيها برضو كده على ورق المناديل وهتفرجي بقى على جمالها ومحرمشه ومش طريه. اهم حاجه تجيبي نوع بطاطس كويس ان هو بتاع التحمير. بصوا جنب ناشفه ازاي، مش طريه خالص زي الجاهزه ويمكن احلى كمان. بطاطس تحمير اللي هي ما تبقاش طريه، لا ان انت البطاطس الحلوه. وكده هبدأ كده اشيلها في الفريزر. ان شاء الله انا عجبتكم الوصفه. لايك وشير وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد.